من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. سبحان الله. والسماء وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام
والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. जज़ाकल्लाह। हिगारा चे कारी मुहिबुल इस्लाम साहब ने गुजारिश है कि कैसे है कि तिलावत कलाम पाक पेश को है पुष्टि हम नाम जुत्रोई दफा है वो नमेस नाम मगर है बड़ा मगर की थी ऐसे यहाँ से तशरीफ लाई है मस्जिद अबू बकर व वशकरी रज़ी अल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله قل هو قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله